كل ما تنزلون game تواجهون هاي المشكلة والطلق يتطشر و damage ماكو، عندي الحل. تدخلون على مفاتيح التحكم، تروحون على زر التحكم تخلونه 50، بعدين ترجعون على عناصر التحكم، عناصر التحكم الأساسية، تدوير الكاميرا اثناء ال ADS تعطيها تعطيل، عناصر التحكم متقدمة تنزل لي جوا، منظور الشخص الثالث TPP تعطيه 90 وال FPP تعطيها 103، وحساسية الركض تخليها 100. الركض يعطل وضع النظرة الخاطفة تعطيها تعطيل. اسلوب العلامة عصري، تنزل لي جوا، مساعدة الاستهداف تعطيه تفعيل، محجوب من قبل الجدار تعطيه تعطيل، تسريع التمرير الافقي تعطيه تعطيل. تعالوا هسه نشوف النتيجة شنو. شباب فضلا وليس امرا اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس.